السلام عليكم شباب. من خلال حلقة اليوم راح نتعلم شلون نضيف لوجو للفيديو وشلون نضيف صوت ايضا وشلون نخلي بانر للفيديو. طبعا البانر هو الشريط اللي يظهر اسفل الفيديو مثل الشريط الاخباري، تقدر من خلاله تخلي تفاصيل، تخلي عنوان، تخلي ارقام تليفونات حسب انت شنو مطلوب من عندك بالفيديو. حلقة بسيطة ان شاء الله وسلسة وسهلة لكم. مجرد ان انت تركز وياي واي مشكلة عندك موجود ان شاء الله بالبث المباشر راح نشرحها بالتفاصيل. و ابو الستوته يا معود. اول شي خلينا نحكي عن اللوجو لازم يكون بصيغة PNG ومفرغ وكامل ومحضرة قبل ما تشتغل الفيديو مباشرة تجيبه هنا محضرة، تخليه هنا على الفيديو مباشرة. تشوفوا انا شلون جبته، تخليه على اللاين الفوق الماكو احد وياه، مباشرة تجي تحدد فوقه، توقف المؤشر فوقه حتى تشوف. هيك حجمه راح يكون كلش كبير نشاز، هيك كلش تمام. طبعا هاي من هنا اذا انت كانت ما عندك هذا المربع، هذا المربع اسمه ايفكت كنترول موجود هنا، يعني انت يجوز يطلع لك هيك او يطلع لك هيك، انت مباشرة تضغط على ايفكت كنترول راح يطلع لك. حدد هنا الشي اللي تريد تتحكم بيه او اشتغل عادي. طبعا هاي البوزيشن مالته، تقدر ايضا من هنا تكبرها تسويها مثلا فد 150% حتى تشوف المقاسات عندك صحيحة. ترجع بعدين على فت. تمام، هسه هاي الشغلة خلصنا من عندها مال اللوجو. طبعا اكيد انه انت تسحبها على كبر الفيديو او شوف انت لوين تريد اللوجو يكون موجود. بعد ما خليت اللوجو انه انت الصوت هسه هو احنا عندنا الصوت خام، هسه راح اشغل لك اياه وتسمعه. صوت ما بي اي موسيقى. تعد شركة مطابخ اسطنبول من أقدم شركات المطابخ بالعراق وأكثرها انتشارا. هذا الصوت يحتاج لشوية موسيقى خفيفة. طبعا انا محضر الموسيقى هنا، الموسيقى عندك اما انه انت محضرها مسبقا مخليها بالبروجكت منزلها بالحاسبة، او تروح على اليوتيوب وتحمل الموسيقى وتجيبها تدخلها عندك موجودة بالبرنامج وتشتغل عليها. انا هنا أنا محضرها الموسيقى مباشرة نجيبها تسحبها خليها بالفيديو. تعد شركة مطابخ اسطنبول من أقدم شركات المطابخ بالعراق وأكثرها انتشارا. تأكدت من تصنع هاي الشغلتين سهلة، اللي هي الصوت اللي تضيفه داخل الفيديو واللوجو. طبعا بالامكان تضيف لو اكثر من لوجو، سنة 2 3 4 بكيفك. بالامكان تضيف اكثر من صوت، مثلا عندك اول تراك تخلي له صوت، ثاني تراك تخلي له صوت ثاني. هاي تحتاجين بغير فيديوهات وبغير شغل. اما نحكي عن عن البانر يكون عندك باكثر من طريقة. اما انت تسوي صورة بالفوتوشوب وتكون هاي الصورة PNG، او بانر تنزله جاهز من الانترنت، او بانر انت تصنعه بالبريمير. هاي حسب انت شنو اللي تريده. اذا تريد تصنعه بالبريمير فعندك انت هاي الخطوات من هنا. تختار هذا المربع مباشرة. هسه انت اذا تركز ركز هنا فوق الهاي بالتايم لاين مباشرة، انه احنا قلنا خلينا نقول هذا البانر مباشرة نشوف هاي انضافت. تقدر تتحكم بيها من هنا. هاي كل تفاصيلها تلقاها هنا، انه انت حسب بعد تتحكم بيه انه يصعد ينزل يتحرك. هاي بقت انت بكيفك، تقدر تكتب عليه تضيف لك كتابات، تقدر تغير لونه، هاي بعد يمك. اما اذا انت بانر جاهز تنزله من المواقع فخلينا نفتح البانر، خلينا نقول هذا. اما تنزله PSD او تنزله JPG، بس يفضل انه تنزله PSD، نحفظه بصيغة PNG. صار عندنا هنا بانر. ايضا تقدر تتحكم بيه من هنا من البوزيشن، ومن هنا من السكيل تكبره تصغره بكيفك. هاي بقت يمك. طريقة الكتابة على البانر كلش سهلة. اما تكتب بالبريمير اذا يدعم عندك العربي، او منزل له سكريبت عربي، او تكتب بالفوتوشوب الشي اللي تريده. يعني مثلا
مثلا عندنا هنا نجي نغير هاي. ايضا مباشرة من تخرج، طبعا هذا اللون عندنا ما راح يرهم، خلينا نحاوله لون ابيض مباشرة. تحفظه بصيغة PNG. طبعا هماتين تتحكم بالحجم مالته، تقلل السكيل مالته، تسحبه. هاي بعد انت عينك ميزانك مثل ما واحد يقول تتحكم بيه. هاي عندك بهالطريقة انه انت تقدر تسوي بانر، تقدر تكتب بيه تفاصيل، عناوين، ارقام تليفون، منتجات، اسعار، انت بكيفك شنو اللي تحب يعني ان هو ممكن وقابل للتعديل.